filles, j'espère que vous allez bien. Donc on se retrouve dans une... Hey, salut les filles, j'espère que vous allez bien. Donc j'ai لكم une nouvelle vidéo اللي غتكون قصتي مع شعري. Donc je sais pas si vous لاحظتوها ولا لا, mais depuis le début de la chaîne j'ai changé de coupe plusieurs fois, où j'étais semi blonde دابا وليت brune, etc. J'ai changé de background وقيلا غتكون كتسمعوا شويه ليكو مثل اي بيتي في الراس. donc j'ai décidé de changer un peu le background. وإلا سمعتوا شي صداع عرفوا راه كاين البنايه برا, دونك ما عنديش الوقت فين نصور من غير دابا. دونك بلا ما نطول عليكم نبداو نيشان في لا فيديو. دونك باش كنت صغيره كان شعري طويل وكان رطب بزاف. غتكونوا شفتوا في الفلوغ ما تيتساف. دونك كان شعري فحالها اكزاكتومون فحالها رطب بديك الدرجه. اي باش وصلت للكوليج ديزون سابعه بحال هكاك, كانت اختي الكبيره ديما كدير لاموس لشعرها وكدير له دي كريم بوغ لو بوكلي اكسترا اكسترا. وانا باش كنت كنشوفها كدير بحال هكاك كانت كتجيني لونفي حتى انا نبوكلي شعري. دونك باش كنت كنشوفها كتبوكلي شعرها وداكشي كانت انا كتجيني لونفي نبوكلي شعري, باسكو شعري ما كانش نهائيا كيتبوكلا. ستادير كان كنت ما كنرطب شنو ما درتو ما كانش كيتبوكلا هذيك لا بيريود دادوريسونس اي طو. دونك انا بديت ندير له دي كريم, درت له داك بديل الزيت باش كنت سورتو كندير له بديل الزيت. دونك هو اللي خرج لي على شعري. اي بقوت ما كنت كنديرو ولات شعري بشويه بشويه كيشوه, بشويه شويه كيولي بوكلي, زعما كيفقد داك لا ناتور ديالو وكيتبوكلا افيك لا بيريود د لادوليسونس ولي زورمون اكسترا اكسترا. دونك شعري ولا مشوك بلا قياس. Et du coup je pouvais pas le maintenir حيت كان طويل بزاف, donc j'ai décidé نقطعو. De toute façon je vais vous laisser des photos à fur et à mesure. Et du coup depuis وليت ديما تقريبا كنقطعو. دابا انا الحاجه اللي ما كتفهمش سي كو je suis le genre de personne اللي عزيز على الشعر طويل بزاف. en même temps حتى كيجي طوال ليا شعري وكنقطعو. علاش؟ باسكو سوا فيه لي بوين سوا كيطلع ليا الدم, اي دوكو جي جوست انفي دو شانجي اكسترا, باسكو je suis le genre de personne اللي اون فوا كيطلع ليها الدم صافي elle doit changer de tête. c'est-à-dire اون فوا تشوفيني قطعت شعري هكاك for no reason عارفه راه طالع ليا الدم اي كو جي بوزون دو شانجي كيما كيقولوا فهمتي new look, new life, new page, etc. دونك صراحه باش كنقطع شعري وكيكون طالع ليا الدم كنحس براسي تبدلت وشي حاجه تبدلات, je me sens beaucoup mieux. دونك من بعد فاش في التاسعه جو بونس دونك في التاسعه جي ديسيدي نصبغ شعري. كان ديك الساعه خرجت لا طوندونس ديال التاي اند داي. دونك جي ديسيدي نزعر شعري من التحت. او ديبي ما ميغ ما بغات تيرا بزاف باش قنعتها, باسكو كنا عارفين ان لا كولور زعره كتخرج ايبر على الشعر اي سي با فو. دونك انا كان شعري طويل جو ديري هكذا كان طويل بزاف. اي du coup j'ai décidé de le tailler en taille. Au début j'allais faire juste les petites pointes comme ça. Après j'ai décidé de faire le scolo, donc j'ai fait un taille en taille blanc. et صراحه كان عجبني, جاني زوين بزاف وعجبني. l'inconvénient c'est que باش كنت كنصاوب شعري كان كيجي واعر, مي اون فوا كنت كندوش كيرجع شعري بوكلي كان كيولي مشوك بلا قياس, كيزيدوا بانو الديفوات ديالو. et tu vois Zoria elle fait ressortir les défauts, donc je pouvais pas le supporter بحال هكاك. donc كان خصني كل سيمانه نبدا نصاوبو et c'était pas bien pour mes cheveux ni pour JB. donc à fur et à mesure بعد quelques mois j'ai décidé نقطعو. donc قطعت شويه et en fait اللي عجبني سي كو اشاك فوا كنت كنقطعو سا دوني ان ستيل زوين, سا دوني واحد لو شارم زوين فهمتي. دونك بقيت اشاك فوا كنقطع لي بوينت تا ريسامون حيت سوريا بمره اي جو فولي فير ان افيلي. مي مشيت عند واحد الكوافوره اي ما فريمون غاتي لي فيلي, جو سي با شنو دارت ليا. في ما فيديو ديال الفلوغ اي لوك بوك غتكونوا شفتوا شعري. دونك كانت قطعت حيد لي السوريه ودير لي افيلي. شنو دارت هي حيدت لي السوريه وخلاتو هكاك مقاد مسطر, دات لا فرونش وقطعتها حتى هي مسطر.
فينو هاد لي فيلي الله اعلم. دونك بقيت به جوج سيمانات جي با بو سوبورتي اي après 2 semaines donc j'ai درت له effilé et voilà le résultat. هذه ما couleur naturelle صافي قطعته الصراحه مازال ما ولفتوش باسكو شحال هذه ما ولات عندي لا فرونش قصيره لهاد الدرجه اي دونك difficile انني سي difficile انني نولفو دابا جو سي با شنو نشد يديني واش بحال هكا ولا من الجهه الاخرى ولا الوسط ولا هادي ولا هادي. مي صراحه هاد الساعه عجباني لا كوب تمني طلع لي في راسي ما تعرف نكرجو كله كاع. المهم سي تو بور l'histoire d'Elim à mes cheveux. D'abord, je vais vous montrer les produits que j'ai utilisés اللي فريمون كيعجبوني واللي خدامين لي مع شعري. شحال من بيرسون ما كيجوش مع هاد لي برودوي اي جو كرو كو سا ديبون سورتو لا ناتور دي شوفو. حيت شحال من واحد وريتهم ليهم قلت لهم راه زعما هاد لي برودوي زوينين كيقول لي انا جربتهم اي ما جاوش. دونك سا ديبون فريمون دي شوفو. يقدر يجي مع شعرك كيما يقدر ما يجيش معاه نهائيا. دونك في الاول كنت ناخذ شامبوان ديال ويلا دونك توت لا غام ديال ويلا ستادير شامبوان دي ميلور داك لي كريم اللي كديرهم من بعد الدوش اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك بصراحه كانوا مزيانين مي ماشي بزاف زعما. ابري اكتشفت واحد لا مارك جديده اللي هي تريزيمي ما كانتش جديده ولكن انا اكتشفتها زعما متاخره. دونك هي هذه ان فيت فيها هذا سي لو شامبوان فيها بزاف ديال le shampoing qui est pour tout genre de cheveux, c'est-à-dire les cheveux les formes kératine, les cheveux colorés, les cheveux عاديين. وكاين un shampoing pour hydrater les cheveux. Donc انا جربتهم كلهم اللي عجبني بزاف سي celui ديال les cheveux colorés مع ان كانوا les cheveux colorés. المهم ما داباش على حالته. كان جربت هذا qui il sert juste à ينقي les cheveux ويهدنهم شويه حتى هو il est pas mal mais mon préféré reste هذاك ديال les cheveux colorés واخا ما بقاش من cheveux colorés كنديرو اي ديال لا كيراتين pour les هذا les après shampoing. دونك هنا عندي جوج الاخرين لحتهم. دونك كاين هذا pour hydrater les cheveux وهذا ديال الكيراتين. جو بريفير دو لوين هذا واخا ما دايرش كيراتين كنديرو باسكو فريمون زوين بزاف. اي حتى هذا صراحه il est pas mal. هذا كنت شريته غير باسكو ما لقيتش هذاك الكيراتين اي كان ضروري خصني انا في شامبوان دونك خديته. دابا راه كنحاول نسالي باش نعاود نشري لاخر. دونك دابا كو سالينا من لي شامبوان ابري شامبوان ندوز لكم لي كريم اللي كندير للشعري. ما بغيتش نطول لكم لا فيديو بزاف. المهم دونك لا كريم ميراكل ديالي اي مون كود كور فريمون هي هاد لا كريم ديال السيف وي اكستراوردينير. سي فريمون اون كريم ميراكل. كاينه في دو تاي كاينه الكبيره ب 30 درهم والصغيره ب 15 درهم. دونك ها هي هادي البنات زوينه بزاف كتبوكلي الشعر كتعطيه لا بريونس كتيدراتي تو سكو فو فولي. لو سول انكونفينيون اللي فيها سي كو الا كان شعرك ميدم ومزيد دو ناتور ما كنصحكش بها بزاف حيت هي كتزيد تيدم الشعر صاجير او بو دو 3 جور شعرك كيولي ميدم ما كيخصك تدوشي. مي بور لي شوفو Mais pour les cheveux secs tel mix, je pense qu'il est bien. أنا mes cheveux 100 grammes les racines et le تحت sont secs. Donc أغلبية كنكثر في les pointes و les racines كندير غير شوية. Donc هاد لا كريم زوينة بزاف كنصحكم بها بزاف et c'est le prix زعما زوين. دونك ندوز لكم une autre crème. هادي خديتها من بيم. دونك الاخرى تقدروا تلقاوها في توت لي بارفومري و لي غران سورفاس. هادي جو بونس كاينه غير في بيم. دونك ديال بيفاز صراحه واقيلا بحال بانت ليا في مرجان. المهم هادي سي اون كريم بروتيكتريس كديرها قبل ليسور. دونك سيتي با moi qui l'avais acheté c'était ma mère et في الاول ما حملتهاش vu que je me disais زعما هاد لا كريم ديال بروتيكتريس ما غتوكلي ليا شعري ما والو. مي ابري باش استعملتها عجبتني بزاف. elle est pas mal ولكن جو بريفير دو لوين السيف. دونك حتى هذه كتبوكلي الشعر كتيدراتي وهذا اي هذه اللي فيها زوين ستادير كانوا شعرك ميدمين او با ما كتيدمش الشعر كدير خدمتها بلا ما يتيدم لك شعرك بلا والو كتعطيه البوكلاج لا بريونس ليدراتاسيون تو سكو فو فولي. دونك حتى هذه زوينه بزاف وهذه كدير 40 درهم وكتبقى ستادير صافي ديما وهي عندي ويلاه سالات ليا يا كيلكو سيمين. دونك هذه زوينه بزاف. Après ندوزو
الواحد لو سوان بور لي شوفو كولوري مع كانوا مي شوفو كولوري. دونك هذا ديال ويلا كيما قلت لكم انا كنت كنستخدم لا غام ديال ويلا كلها اي باغمي لا غام كانت هذه. دونك صراحه هذا بارابور او بري وشحال من حاجه ما عجبتنيش بزاف، ما كديرش خدمتها مزيان. صراحه ما كتهدمش ليا شعري، ما كتيدغطيش، ما كتبوكليش. مي باش ما كيكون عندي حتى شي كريم دونك كندير هذه حيت باقي لي فيها بزاف وصافي بعد شفقه شويه عندي، صافي اكثر من عام عندي باقا عامره. اي صراحه ما عجبتنيش بزاف، جو بريفير دو لوان لي دو اوتر كريم. ندوزو لاخر كريم واللي هي هذه ديال تريزيمي. دونك هذه بحال قلتي سي ان سوان لي او بو دو 7 جور ديال الدوش، صادير 7 المرات غدوشي غيقاد لك شعرك، غيدغطيه، غيرجعو زوين. كنت درتو هذا بوندون 7 جور ديال 7 ديال الدوشات اي ما عطانيش لو ريزولطا برومي اللي كان نورمالمون خاصو يعطيه. دونك هذه كدير 70 درهم. كان واحد الكوافور هو اللي مي كونسيي اي بوف جو بريفير لي دو اوتر كريم دو لوان. زعما هذه كتقاد دغيا كدير 70 درهم اي لي زوتر زعما كيبقاو صابرين اي بور لو بري زعما سي فريمون دوني ا تو موند انهم يشريهم. اي دونك فوالا انا دونك فوالا جو فوزي بريزونتي توت لي كريم اللي كندير. يقدروا يجيو معكم كيما يقدروا ما يجوش باسكو كل واحد ولا ناتور الشعر ديالو كيما قلت لكم في الاول. اي ان توكا انا وريتكم شنو كيجيو معايا فيكو كنت درت لكم واحد لا فوتو في انستغرام. سيروني تشوفوا نوتر انستغرام وانس بون تايم. كنت درت لكم واحد لا فوتو وكنتو سولتوني على لي كريم اللي صورت لكم في لا فوتو. قلت لكم راه غندير لكم اون بتيت فيديو على كومون بروندر سوان دو سي شوفو اكسيتيرا. دونك انا درتها لكم دابا افو دو جوجي واش غيخدموا لكم ولا لا. دونك سي تو بور سيت فيديو، جيسبر تكون عجباتكم. ليسي دي تامز اب الا عجباتكم اي ليسي موا اون كومونتير الا فايت خدمتوا بهاد لي برودوي اي كي جاوكم كوم سا نتنفعوا بيناتنا وحتى البنات الاخرين يعرفوا لي زافي ديالكم. دونك فوالا نتلاقاو في اون اوتر فيديو. Et voilà, je vous fais plein de bisous. Et merci pour votre support. Donc, bisous, bye bye.